انا عييت بزاف من هاد العالم، بغيت نرتاح. هذا كان اخر كلام من اشهر ممثلة في كوريا، هادي جانغ جين يونغ. من موراها اختفت وما عاودتش بانت. 2008 كوريا الجنوبية كاملة تخلعات على جانغ جين يونغ، الممثلة والنجمة رقم 1 عندهم، في قمة الشهرة اختفت وما عاودتش بانت. لا اتصالات لا ميساجات لا والو، ما بقاتش كتبان لا في برامج ولا في تلفازة ولا والو. الناس الوكالة ديالها ساكتين والبوليس كذلك، و les fans ديالها غيحماقوا وغيموتوا عليها بالخلعة. ما عرفوش شنو وقع ليها، كيفاش اختفت بهاد الطريقة، واش هي بخاطرها قررت تبعد، ولا ياك ما شي حد هددها، ولا ياك ما أذاها شي حد. بقاو هكاك داز الشهر الاول والثاني، تداز عام كامل، عام كامل وهي مختفية وما كان حتى شي اثر ليها. les fans ديالها بغاو يحماقوا، ولكن من بعد الحقيقة اللي بانت ما كانش مجرم وما كانتش مؤامرة، ولكن كان واحد العدو اللي ما كيرحم حتى شي حد، ومنهم الممثلين والنجوم.